تصدت بلدان الشرق الأوسط وآسيا الوسطى بكفاءة وجدية لجائحة كوفيد-19، واتخذت إجراءات صارمة للتخفيف من خطر انتشارها وحدة أثارها على الاقتصاد. لكن المنطقة لا تزال تواجه تحديات جمة في مرحلة يشوبها عدم اليقين، ومن المحتمل أن تخلف هذه الجائحة أثراً اقتصادياً عميقاً مقارنة بفترات الركود السابقة. بادرت دول المنطقة بوضع سياسات غير مسبوقة للتخفيف من الآثار الاقتصادية المتأتية من الجائحة والتركيز على مساعدة الأسر وقطاع الأعمال، كما عمدت إلى استخدام السياسات النقدية لدعم السيولة والمساعدة في تحقيق التعافي الاقتصادي. بالمحصلة، من المتوقع أن ينخفض نمو إجمالي الناتج المحلي الحقيقي لمنطقة الشرق الأوسط وشمال أفريقيا بنسبة قدرها 5% في العام 2020. ويخلص تقريرنا عن آفاق الاقتصاد الإقليمي إلى أن البلدان المصدرة للنفط في الشرق الأوسط وشمال أفريقيا لا تزال تعاني من آثار الصدمة النفطية التي تلت لأزمة الجائحة، إلى جانب تداعيات إجراءات الإغلاق العام. أما في البلدان المستوردة للنفط في الشرق الأوسط وشمال أفريقيا، نجد أن الانعكاسات السلبية على قطاعات التجارة والسياحة وتحويلات المغتربين قللت من المنافع المتأتية من انخفاض أسعار النفط. في المقابل، تعاني منطقة القوقاز وآسيا الوسطى من تراجع في النمو، حيث يتوقع أن تسجل انكماشاً قدره 2.1% بسبب الضعف الاقتصادي الذي يعتري البلدان المستوردة للنفط، مما يشكل هبوطاً حاداً في النشاط الاقتصادي بعد عام 2019، حيث شهدت المنطقة نمواً مرتفعاً نسبياً وقدره 4.8% في إجمالي الناتج المحلي. شهدت المنطقة ارتفاعاً في نسبة الدين العام وتراجعاً حاداً في الإيرادات، لا سيما في البلدان المصدرة للنفط، حيث يتوقع تراجع إيراداتها لهذا العام بمبلغ قدره 224 مليار دولار، ما يعادل أكثر من 8% من إجمالي الناتج المحلي لهذه البلدان، مما سيرفع نسبة العجوزات في بعض البلدان إلى مستويات لم نشهدها منذ 20 عاماً. من المحتمل أن تترك الجائحة أثراً اقتصادياً أعمق من فترات الركود السابقة، وقد يؤدي حجم الانكشاف للمخاطر في قطاع الخدمات إلى انخفاض إجمالي الناتج المحلي ومعدل التوظيف، مع احتمال ارتفاع معدلات الفقر في العام 2020 بأكثر من 3.5% ما لم تتحسن تحويلات المغتربين. تظل الأولوية حماية حياة المواطنين وأرزاقهم. بالمقابل، ينبغي أن تبدأ دول المنطقة العمل على تكييف اقتصاداتها لتتلائم مع المعطيات العالمية لما بعد الجائحة، وهنا تكمن أهمية الحد من الآثار العميقة التي يمكن أن تخلفها الأزمة، بالإضافة إلى العمل على توسيع نطاق شبكات الأمان الاجتماعي وتحسين استهدافها. من ناحية أخرى، أن تقوية مؤسسات المالية العامة كالإدارة الضريبية أو الموازنة أو الإنفاق العام سوف تساعد في التصدي للتحديات التي نشأت على مستوى المالية العامة، حيث من الضروري زيادة الحيز المالي المتاح. ومن أهم المتطلبات لأي استراتيجية اقتصادية أن تركز على تفعيل الاستثمار في قطاعات التكنولوجيا وتلك الصديقة للبيئة، مما يساعد أيضاً في خلق وظائف جديدة. أخيراً، يجب أن لا يغفل المسؤولين عن أهمية مكافحة الفساد والحد من تفشيه، فالحوكمة تشكل عاملاً حيوياً لكسب ثقة المواطنين وضمان فعالية تنفيذ الإصلاحات. ويبقى الصندوق ملتزماً بمساعدة المنطقة في هذه الأزمة، حيث قدم في العام الجاري تمويلاً جديداً قدره 17 مليار دولار تقريباً، منه 6 مليارات دولار في شكل دعم طارئ ل10 بلدان.